دوكا راح نضربوا بكم دوره لي زاني 50 من ولايه تلمسان وين تلاقينا مع عمي شكيب ان كوليكسيونور دو فواتور ديبوك. والعروسه هذه الخطره جبناها انجليزيه اون فوكسال ويفرن اني 52. من ولايه تلمسان كما راكم تشوفوا على اليمين تاعنا اون الفا روميو اني 66 وين البروبريتير تاعها هرب لنا. نو جو بليزونت، سي اون فواتور اللي راهي اون كور دو ريستوراسيون. هذه اللي راهي في اليسار تاعي اللي هي فوكسال ولا فوكسول اون انجلي. دايوغ سي اون فواتور انجلاز تيب ويفرن. كيما نعرفوا لي مارك انجلاز في الجزائر ماشي معروفين بزاف سورتو كونت اون بارل دو فواتور ديبوك. وراهو معنا لو بروبريتير إلي كوليكسيونور دو فواتور ديبوك عمي شاكب. مرحبا بك. صحة الله يسلمك. صافا لاباس؟ صافا الحمد لله. الوغ عمي شاكب، علاش كوليكسيونور دو فواتور ديبوك؟ يعني علاش ديجا راني قرعشت عليك شويه vous étiez artisan من قبل, vous êtes une famille d'artisans, دوكا راك كوليكسيونور دو فواتور ديبوك, كيفاش يعني؟ سي فري احنا دو بير اون فيس اون دون لو دومين دو لارتيزانا. ومن بعد بتيت ا بتي جي لو فرانجان مون فرير كي سانتيريس بوكو زونسيان فواتور. بديت بشويه بشويه نخدم معاه نعاونو هذه حتى صبت روحي دون لو بان. تسمى هو اللي دالك الدوده. هو هذا الماء. وعلى سبيسيالمون لا مارك فوكسال كي اون مارك كيما قلنا اونغلاز, اون بياس تري رار. هذه اللي راهي معنا اون بياس تري رار لا ويفرن. سي اون بياس فريمون رار. وحنا اون لا تروفي اكسيدونتالمون عند واحد وكانت عنده في الكراج ويفولي با يلافي با لو طون دو لا رينوفي. وهذه من بعد اون لو دوموندي لا يبيعها لنا, قال لي لا تخدمها وانت وتخليها ليك نبيعها لك. سي سكو جي في ديتها عليه وبدينا بتيت ا بتي وهذه وخدمنا فيها شويه. دونك باش نعرفوا باسكو دابيتود كيما والفوا لي تيلي سبيكتاتور ندو معنا لو بروبريتير نضربوا بها دوره ونفي لا بريزونطاسيون تاع الفييكول. مي اليوم مالوغوزمون ما نقدروش راح نشوفوا برك باسكو الفييكول هذا راهو اون كور دو ريستوراسيون, دونك مازال كالكو ريغلاج, دونك ما نقدروش نخرجوا به. عاودنا لها كامل لا بانتور لا طول, خدمنا الانتيريور ومازال فيها الخدمه مازال. C'est un moteur qui développe 13 chevaux fiscaux quand même. 13 chevaux, 10 cylindres, refroidissement à eau. Il est puissant par rapport à la carrosserie. Même la carrosserie, c'est une carrosserie lourde, ثقيلة, parce que كلشي لا طول تاع بكري سي نورمال. حديد في الحديد ماشي كيما دوكا. سي با دو بلاستيك. يعني ميم لاسبي تاعها لا سيلوات تاعها كي نشوفوا حنا والفنا مع لي فواتور فرونساز نشبوها شويه لي فواتور فرونساز. سي فري باسكو سادير لا سيلوات سورتو سا. لا سيلوات جوستومون بكري كانوا باغ اكزومبل يافي لا 203 يافي لا 403 اون فرانس. وان انجلتير يسانسبيري هذا يسانسبيري دو لوتر اكزاكتومون. لي فرونسي كانوا يديو من لي زونغلي ولي زونغلي يديو من لي فرونسي. دايوغ ميم ا ليبوك لا مارك بي سادير لا مرسيدس كيف ils se sont inspirés في quelques séries منهم لا 220 SE من لي فواتور امريكان, c'est-à-dire surtout pour les ailes interminables وين خداو منهم. سيتي جوسكا بريزون مازال هذا يدير هذا. اكزاكتومون. Comme la calandre, par exemple, pour moi, elle est introuvable. Je n'ai pas pu trouver une calandre. Pourtant, c'est rien. واش درت خدمتها وحدي. لوحدك؟ وحدي. جبت لا طول غالفانيزي هذه اون اينوكس وجلي ديكوبي موا ميم بور لي فوتو اللي كانوا عندي جو مسي انسبيري وخدمت. صافي بليزير صافي بليزير. مام لا بانتور قالوا لي خدمتها.
لا بانتور مي لا بانتور راك مناطيها شويه عمي شاكيب. واش عجبك يعني في الفوكسال هذه اللي قدامنا؟ بوتيت لا فورم تاعها لا سيلوات. عجبتني لي رار. تري رار. ولاني 52 ce n'est pas donné. 52. اليوم تسيب لي فواتور 60 65 جو نسي با بصح 50 وروح elles sont un peu rares. Peut-être même يعني la forme تاعها اللي un peu spéciale. On parle de pare-brise bombé, les ailes كيف كيف. جامي سمعت بها سورتو لا جونس تاع اليوم ولا هذو لا جونس تاع اليوم تشوفها يقول جامي في une voiture pareille. Je confirme. انا سي بور سا كو زعما حبيتها باسكو لي رار. يعني ورانا في عام 52 1952 على ليبوك كما نشوفوا لو كرومي le chromé flavon, pare-choc, la calandre, le chromé qui encadre les phares qui sont ronds. وحدي خدمتهم. كيف لوحدك؟ وحدي. الراجل زي باتروفي عيط نحوس عليهم ما لقيتهمش. الور خدمتهم وحدي. دي فوا كي كنا نحل ونخرب والله يقول شابو en 52 il y avait des ingénieurs à la hauteur. تشوف des pièces اللي فريمون il fallait vraiment créer. كاين دي بياس اللي كي حليتهم والله فريمون خلعت فيهم باسكو هذوك لي زاني كومام يفالي يبونسي. دايوغ على ليبوك يعني الفوكسال كانت كونت اون دي فوكسال سي لو كونفور سي الكونفور سي لو لوكس على ليبوك لي زاني 52. كي تشوف باغ اكزومبل لا دوكيومونطاسيون تاعها تشوف لا برودكسيون تاعها كان يفوزي سا لا شين. Alors il y avait des couleurs, il y avait d'autres Vauxhall par exemple, quelqu'un Velox aussi, Cristal. C'était d'autres descendants d'autres séries في الفوكسال. زعما ما تبدلهاش بين الفا روميو اني 66 نو؟ سبور نو. كاين في لا سيري فوكسال وين ما نلقوش دي ريتروفيزور. كاين نلقاوهم سور لي زال، كاين اللي نلقاوهم في سور لا بورت. جوستومون هي مازال ما درتلهاش est-ce qu'il y a un long placement ça? D'après moi il y avait sur les portes. والناس اللي كانوا يشريوهم كانوا يزيدوا لهم بور لا ديكوراسيون يزيدوا لي روتروفيزور سور لي زال. سور لي زال سيتي لا توندونس على ليبوك. نورمالمون هنا سور لو كابو كوم ان نيغر. هذاك جو با تروفي بور لو مون. داكور. هذاك زعما لا سا بلاس سور لو كابو. صافي كاين اون انيغم مع لا فواتور هذه كاين عفايس لازم تحوس عليهم مادام سي اون فواتور رار سي اون فواتور اللي يعني ابارتيغ دو 1925 هكذا وين لابارتوني من هذاك الوقت او جروب سادير لو جروب جي ام جينيرال موتورز ومن بعد اوبل ومن بعد c'est-à-dire même Doka, je pense que en Angleterre, mazal يخرجوا يعني des voitures Opel. Vauxhall. Si tout va bien, وإلا ربي يعاوننا dans 2-3 mois إن شاء الله sera en très bon état, en état de marche. Très bien. مالا dans 2-3 mois كيما قال مسيو شاكيب الملقى في تلمسان مع لا فوكسال. ايوي بهذا نكونوا حقنا نهايه العدد تاع اليوم. تلاقوا الاسبوع المقبل ان شاء الله نفس التوقيت نفس القناه. ما تنسوش تقدروا تواصلوا معنا عبر صفحه الفيسبوك. نستناو اقتراحاتكم انتقاداتكم. مرحبا بكم على العين والراس. هيا ادخل على ربي. 4 3 2 1 ساتور. السلام عليكم. بصح يا بلاش تحب تكون دائما اون موفمون باش تهضر. لحقت ليكم ولا كنا نستناو وقتها يقولوا لنا نقلعوا صحيح احسن تنتقل ان شاء الله. السلام عليكم لي ديزاد ومرحبا بكم في حصتكم بلانيت موت. شريكي الكرسي هذا اون ايميسيون ديديي ا لوطوموبيل اللي راح نشوفوا فيها شكون سلام